سلام، مرحبا بكم في كندا. جيتوا لكندا مع العائلة ديالكم، donc كيفاش تقيد الطفل ديالك؟ خاص يكون عندك فوتوكوبي ديال tous les documents ديالك وديال الاطفال ديالك. كتكون كل منطقة عندها le conseil scolaire، يعني غادي يكون عندها واحد البيرو خاص اللي كيتكلف بال système المدرسي كبحال النيابه، وكتمشي كتكون dépendamment l'adresse ديالك فين غتسكن. donc فين ما سكنتي كتمشي directement ديك النيابة اللي كتكون فين كاينه l'adresse ديالك وكتقيد الولاد ديالك. علاش بزاف تاع الناس ملي كنقول لكم فاش قلت علاش في la vidéo الاولى قلت لكم تساراو وشوفوا les quartiers باش تعرفوا فين بغيتو تحطوا ولادكم dans le futur. donc الاوراق اللي خاصكم باش تقيدوا الولاد ديالكم en général c'est عقد الازدياد. العقد الازدياد غادي تكون خصو يكون اما ب l'anglais ولا بال français dépendamment فين غادي تكونوا، de préférence تجيبو معاك من المغرب comme ça تكون مهني. غادي يكون aussi غادي يطلبوا بانه le statut ديال الابن ديالك، يعني خصو يكون résident permanent باش يقدر يدخل المدرسة automatiquement. كيطلبوا les parents preuve d'adresse، يعني شي حاجة كتبين بانك ساكن في هذيك l'adresse اللي اختاريتي، اما الكرا ديالك يا اما facture ديال التليفون ولا facture ديال البنك. والمدارس aussi كيطلبوا aussi ال carnet ديال ال vaccin ديال الدراري، هذاك تيكون معاك. علاش في الفيديو الاولى ديالي الا رجعتوا ليها راه كنقول لكم بانه اي document كان عندكم ديالك ولا ديال العائلة ديالك خاص يكون عندكم مجموع و organisé باش تلقى هادشي facilement. مزيان يكون عندك تكون بحال مثلا قلتي معول تمشي une partie anglophone تكون عندك la version anglaise تكون معاك، تكون مترجمة لانه كتسهل عليك القضية. donc ملي كتجمع هاد les documents كتمشي لهاديك النيابة وكيشوفوا كيجلسوا مع l'enfant ديالك، كيشوفوا ال niveau ديالو، كيشوفوا بحال مثلا واش خاصو un programme باش يتعلم اللغة ديال العام. الا كان بحال مثلا مشيتي une partie anglophone هو ما كيتكلم حتى كلمة l'anglais، donc ملي كتمشي هاد المجلس كيدير معاك، كيجلس مع l'enfant كيهضر معاه كيشوف شنو خاصو. الا كان عندكم des enfants بحال مثلا عندهم 17 عام ونديرو في partie anglophone يقدر كاع يقول لكم قلبوا على une école française، لانه اغلبية ديال المدن الكبار في les provinces qui ne sont pas anglophones تيكون عندهم des écoles francophones عموميه. donc dépendamment الا جا بحال مثلا الطفل ديالكم جبتيه الابن ديالكم ولا البنت ديالكم جبتوها عندها 16 ولا 17 عام، غادي يكون صعيب عليها باش ت récupérer l'anglais ديال، surtout الا ما قراتش l'anglais، باش ت récupérer l'anglais ديال 16 عام، يعني تقدر تدخل directement lycée. et هاد القضية هاد les conseils كيعطيهم لكم هذاك السيد اللي في.